يقول من عدى على روس الطوال النايفات من ضيقة في الصدر كانيها وحجتها عصير يالله يا أعظم من الأسماء وجل من الصفات يالله يالله يا غفور يا سميع ويا بصير يا رب جرني من عذاب القبر ما بعد الممات واغفر لبي وبيه أخوانه وجرهم يا مجير يا ربنا عبد خلقته من تراب وطيب ذات ونفخت فيه الروح وانت اللي على ذلك قدير يا ربنا ما اخترت أكون الشاعر اللي قاسيات الطرق يطرقها وتصبح له أرق من الحرير انت الذي خلقت كائن حي غير الكائنات الحمد لك والشكر والمنة وفضل الله كثير يا ربنا شاعر وهيم بكل وادي من شتات وقول ما لفعل وانا مؤمن ولي قلب وضمير شاعر ويتبعني من الغاوين كثر الغاويات ذنبهم ونغرروا بي صرت اقل من الغرير والشعر مثل السيف ابو حدين وعيون البنات يليتها كانت مدى الشاعر ومرساه الأخير ما كان جبت العيد والعذر البنات المترفات والعالم الله وشنوا قلب المقدي للضرير البارحة هبت علي الريح من كل الجهات حتى عرفت أن الليالي غير والوقفات غير وقمت تلفت في السنين اللي غدت مني فوات وامنت بأن العمر مهما طال في الدنيا قصير كلا يموت وينتهي والوقت يمضي هات هات ولعاد يبقى للذكر إن كان شر أو كان خير والشاعر أبقى بعد موته بالعلوم الطيبات أو عكسها والوقت ياخذ القصايد تستخير أقرب دليل اللي لهم في البيت سبع معلقات راحوا ولا زالت قصايدهم كما البدر المنير لعشا وعمر وطرفه ابن العبد والعبسي ثبات والنابغة وبالربيعة وبنبي سلمى زهير والشعر فضل شاعره عمن سواه والحسمات فضل أبو الطيب وهو سقى وبي فراس أمير والشعر مهما فضل الشاعر مقام ودرجات ما فضله بالفعل في اليوم العبوس القمطرير أقولها وأنا أعرف إنها ما تلحفني العبات اللي طرفها في يدي وكمامها في يد الوزير لكن على الله يام تم الصوم ونقيم الصلاة تدفى الكفوف الباردات ويجبر العظم الكسير يا صاحبي يا حظي المكتوب يغلى الأمنيات يا أجمل الصدفات لو ما جات يا السهل العسير من صيف عامة ما خذاني عنك بعد ولا أسبات وانت تجاهني وانا وضعي من أسبابك خطير والحب ذنب ما يكفره التجاهل والسكات واجه فديتك وحسم الموقف يصير اللي يصير ولا تعلقني على أمل نجوم ساريات وابقى على قول البدول ولا الأمل مات الفقير يا صاحبي يغلى السنين المقبلة والماضيات يعز واغلى من على الدنيا برجلينه يسير لا تحسبني جاهلا بعض الأمور الخافيات اللي تحدك وانت مالك عمدة قلبي مطير أدري وقدر وتحمل وتحاشى الانفلات ولا تراني في بعض الأحيان ما طيع الشوير والصبر مفتاح الفرج والقل جراح الهات وسهيل يبدي في السماء ويهيج في القاع البعير وانا من اللي مجدهم على ظهور المصر جات قوم مهي بتشد لجاها من القوم النذير وش عادني حي على شانه وش لي فالحياة إن كاني لسرجت هام أفرق الجمع الغفير لعيون من حبه رسى مرسل جبال الراسيات وليصطفق ما كنه إلا الموج فالبحر الغزير.